الأهلي بيفوز بصعوبة جدا على حرس الحدود بنتيجة 3-2، ويصعد للنادي الأهلي إلى المركز الرابع في جدول ترتيب الدوري المصري ب 12 نقطة مؤقت، لأن بيراميدز عنده لقاء لو كسبه هيكون 15، فإذا النادي الأهلي يرجع للمركز الخامس وبيراميدز هيكون في المركز الرابع. سجل أهداف في اللقاء: أول هدف جراديشار في الدقيقة الثالثة بتسديدة حلوة جدا وممكن ياخد هدف الأسبوع. بعدها تعادل محمد حمدي زكي لاعب نادي حرس الحدود بالدقيقة الثامنة. بعد كده في الوقت البدني الضائع من الشوط الأول سجل تريزيجيه من ضربة جزاء الهدف الثاني عشان يخلص الشوط الأول 2-1 للنادي الأهلي. في الشوط الثاني في الدقيقة 53 يسجل إسلام أبو سليمة هدف التعادل لحرس الحدود أمام النادي الأهلي. أما في الدقيقة 79 يسجل ياسر إبراهيم الهدف الثالث للنادي الأهلي عشان النادي الأهلي يفوز على حرس الحدود بنتيجة 3-2.